لجين السالم، منسقية مؤتمر ستار في مقاطعة الفرات. اليوم حبينا نتواجد معاكم لنحكي عن المؤامرة الدولية اللي واجهها القائد عبد الله أوجلان بحياته. المؤامرة كانت واضحة ولها أهداف عديدة، يعني مو معقولة أنه شخص يتعامل بهاي المعاملة وبالأخير يحكوا أنه كانت غير يعني مو مؤامرة. هذا الشيء واضحة الأهداف. القائد عبد الله أوجلان عبر مرحلته خاض معارك كتير قوية، طبعا مو معارك حربية، معارك صعيبة مر فيها بالعمق السياسي. يعني كان متألق هو ومخضرم، ولليوم هو مخضرم. فبلشت رحلته، خلينا نحكي عن وجوده لما كان بسوريا. القائد عبد الله أوجلان كان متواجد بسوريا وكان يقوم بعمله وكان في له تأييدات. يعني بال96 تعرض القائد عبد الله أوجلان لاغتيال، بس كان هذا الاغتيال فاشل. ومن بعدها الدول الأوروبية، أو بالتحديد خلينا نحكي الولايات المتحدة الأمريكية والموساد الإسرائيلي، كان يضغط على سوريا أنه لا يقبلوا وجود عبد الله أوجلان. طبعا هون بحسب الضغوطات وخوفا من أنه يصير حرب، القائد عبد الله أوجلان انتقل من سوريا لعدة دول. من هون بلشت المراحل الصعيبة اللي واجهها القائد عبد الله أوجلان من دولة لدولة. الكل كان يرفض وجود القائد عبد الله أوجلان. طبعا رفضهم للقائد مو شخصيا انه نحن ما بنقبله شخصيا، ولكن بسبب الضغوطات الأمريكية على الدول. القائد وصل لكينيا، وهون بلشت المؤامرة الدولية. ليش لم نحكي عن المؤامرة الدولية؟ أنا حكيت بداية حديثي أنه ما كانت دولة واحدة عم تنتقم من القائد أو عم بتتآمر عليه، فكان هون عدة دول. حتى الدول اللي فاتلها القائد وما استقبلوا، أنا حكيت ما استقبلوا مو لأنه كرها بالقائد عبد الله أوجلان أو كرها بفكره سياسته، لا، هاي دول لا تقبل العدالة ولا المساواة، وعندهم الحداثة الرأسمالية واضحة. الرأي يعني القومي شخصي، يعني إنسان قومي، أنا بنتمي لهالعشيرة لهالقومية، ما بستقبل أيات إنسان. فهون بكينيا بلشت هاي المؤامرة. هون تم إلقاء القبض على القائد وسلموه للمخابرات التركية. هون بلشت، وكانوا بدهم تصفيته، إنه إعدامه كان شيء أساسي، يعني قرار نهائي. فهون بالضبط إنه شو اللي صار، أو ما فيهم يحكموا إنسان غير مرتكب أيات جرائم، ما عنده جرائم ولا أي شيء، إنسان مخضرم، إنسان سياسي، على أي أساس بدهم يصفوه؟ فهون انحبس القائد مؤبد. هو حكى عن عزلته، وهو فسر مرحلة المؤامرة من البداية للنهاية، وحتى مو بس المؤامرة، يعني بكتبه مانيفيستو الحضارة الديمقراطية هو شرح المراحل بعمق يعني بأسلوب عن جد. يعني لليوم نحن عم نكتشف هذا الشيء، يعني المؤامرة لها آثار عميقة، ومع مرور الوقت بلشنا نكتشف الحقائق اللي حكى عنها القائد عبد الله أوجلان هلا عم تطلع على أرض الواقع. معناته القائد كان مستهدف قبل جسده، فكره وعقله. فهون لما فات على السجن، هو سمى السجن تابوت، حكى عن غرفته اللي هو معزول فيها تابوت. فهذا التابوت ما خلاه تابوت للموت، بالعكس خلاه تابوت للحياة، استمد منه فكره وطاقته الإيجابية، ونحن لليوم عايشين على فكره. ما جعل من عزلته أنه عزلة الموت، بالعكس عملها عزلة الحياة اللي هيك عبر فيها عن حياته المأساوية بفرح وهيك وسعادة، أعطانا الأمل. يعني نحن اليوم لما نسمع صوته أو نشوف كتبه ونشوف تعمقه بالحياة، عن جد بزرع الأمل فينا.
فهون بلشت أفكار الناس وتساؤلات الناس إنه ليش عبد الله أوجلان ومو حدا تاني. أنا خليني أحكي لك عن فكرتي أنا كإنسانة عربية. بال99 أنا استغربت إنه القائد عبد الله أوجلان أسروه. أنا لما شفت العالم عم تحرق حالها وعم تقتل حالها صار عندي أفكار ويعني عمق إنه بدي أعرف شو اللي صار. لما صرت أسأل وأستفسر إنه مين هو وليش هيك، طبعا ب98 وب99 كان نظام البحث يعني نظام ساري، خصنص في مناطقنا ممنوع تحكي باللغة الكردية، ممنوع تتحدثي عن القائد، ممنوع تحكي المناسبات اللي خاصة بالأكراد. والله صرت أسأل من هون ومن هون، فخبروا إن القائد عبد الله أوجلان قصته 1 2 3 4 5، وأعطوني بعض المنشورات. صرت أقرأ أفكاره، حياته، معاناته، يعني بكل خطوة خطاها القائد عبد الله أوجلان إلها معنى، بكل سياسة وبهالخضرمة هاي تتعمقي فيه أكتر. القائد عبد الله أوجلان أثبت وجوده بكل دولة راحلها، كان إنسان سياسي بيحكي بالعدل بالمساواة، ما ميز بين كردي ومسيحي ويزيدي أو أجنبي أو زنجي أو يعني لهذا الشيء خوف اللي حواليه كلياتهم. فهاي المؤامرة كانت مؤامرة يعني إلها آثار عميقة من جهة ومن جهة سياسية، لأنه بالسياسة يا بدك تكون أناني ما تفكر إلا بنفسك ومصلحة الدولة اللي أنت عايش فيها بالسلطة، يا أنه ما فيك تقاوم هاي المؤامرة. فالقائد أفكاره يعني حارب الهيمنة، حارب الحداثة الرأسمالية، طالب بالديمقراطية. فشو بتتوقعي من دولة ما عندها ديمقراطية انه تعاملك بالحسنة؟ طبعا فهون اجتمعوا عليه وتكاتفوا عليه وأسروه. خلينا نحكي عن تركيا ومرحلته بالعزلة. تركيا لليوم عم تفرض عليه العزلة، بس على أي أساس؟ على أي أساس؟ اليوم أي إنسان محكوم مؤبد بعد 20 سنة يعني بنفرج عليه. لليوم القائد عبد الله أوجلان مفروضة عليه العزلة، وعم تتجدد كل سنة، عم تتجدد العزلة. يعني خلينا نحكي على أرض الواقع، شو الجرم اللي ارتكبه؟ شو اللي عمله هو؟ نشر الحب والسلام، هذا جرم؟ معناته اللي عم بيفرضوا عليه العزلة هم اللي ما عندهم لا الحب ولا الديمقراطية ولا السلام. فنحن خلينا أحكي لك هلأ عن رسائل القائد وعن كتبه. يعني منافسته الحضارة الديمقراطية من 2005 ليومنا هاد مشروحة الحياة فيها على أبسط الطرق، بيخليك تفوتي بالسياسة من البداية للنهاية. يعني هاي الخطوات اللي نحن عم نمشي فيها القائد حكاها بال2005 بكتبه، ونحن عم نشوفها على أرض الواقع. معناته هذا الإنسان إنسان فيلسوف، فكره وعقله وذاته مزروع من أجل محبة العالم. ما فكر بالعزلة على حاله ولا فكر بالحبس. لما تحكي حبس، لما مجرد إنسان ينحبس بغرفة يومين بصيبه عقدة نفسية، فهو قبل هاي العزلة على نفسه بس من أجل حرية الشعب. وهو ما ميز بين كردي، مع أنه إنسان يعني من حقه يدافع عن القضية الكردية، ولكن شمل كل العالم فيها. وبرسالته الرسالة الأخيرة اللي وجهها المجتمع والسلام أو السلام والمجتمع كانت واضحة، كانت واضحة. يعني من أهم النقاط اللي أنا قرأتها، خلينا أحكي لك إياها بصراحة اللي تعمقت فيها أكتر شيء أنا، أنه بيميز المرأة بالمجتمع، حط لها أهداف، أنه على أهدافك هاي بتمشي، راح تكوني أنت القوية، أنت صاحبة الإرادة والإدارة كمان، يعني والشبيبة كمان. وصل لهم رسالة كانت واضحة، أنه أنتوا أجيال المستقبل،
انتوا اللي رح تزرعوا المستقبل للأمام، انتوا رح تقودوا المستقبل، وانتوا رح تحكوا عن القضية، وانتوا اللي رح تدافعوا عن الحرية والديمقراطية. فرسالته كانت واضحة، والرسالة اللي أكثر شيء تعمقت فيها والشعب كلياته وخاصة المكون العربي اللي وجهها للعشائر، وجهاء العشائر، كانت واضحة أنه نحن إذا ما تكاتفنا وكنا إيد واحدة مستحيل نوصل لأهدافنا. ونحن اليوم عم نعيش بمناطقنا بأمن وأمان. اليوم ما في فرق بين كردي وعربي، نحن ماشيين على هاي الخطوات وعلى فكره وفلسفة القائد العظيم عبد الله أوجلان، وحريته هي أساسنا من أهدافنا اللي نحن هلا عم نسعى لها. القائد عبد الله أوجلان مشانا على طريق الحرية والديمقراطية، وعلمنا شو معنى المحبة، وعرفنا شو معنى أخوة الشعوب. عرفنا يعني من عندما طرح الإدارة الذاتية هي فكرة من أفكاره، عرفنا شو هي أخوة الشعوب. ونحن اليوم عم نتعايش يعني معيشة سلمية، وعم نعيش أوضاع راهنة عم نتقبلها نحن كأكراد وعرب هاي المنطقة وسريان وآشوريين. ونحن كمان اللي تعلمنا أكثر شيء من العزلة اللي انفرضت على القائد عبد الله أوجلان، أنه الإنسان بفكره بيوصل لأبعد الحدود، بسياسته بيوصل لأبعد مكان. وانتم اليوم عم بتشوفوا كمان المرحلة اللي تقدم فيها، وانتم شايفين كمان انه حتى تركيا الدولة اللي كانت اكبر عدو للقائد عبد الله أوجلان اليوم عم تمشي مرحلة السلام. فكره فلسفة القائد العظيم عبد الله أوجلان، لانه فكره شمل جميع الدول والشرق الأوسط كلياته بالسلام، وهذا السلام رح يعم. ونحن كمؤتمر ستار وأنا كإنسانة عربية قرأت فكره وفلسفته، حرية القائد عبد الله أوجلان الحرية الجسدية هي من أهدافنا. نحن رح نسعى بصوتنا بقلمنا أن نوصل فكرنا للقائد عبد الله أوجلان، ونحكي له أنه فكرك وفلسفتك انزرعت فينا، وحريتك الجسدية هي هدفنا، هي حريتنا. القائد اللي بيقبل على نفسه أنه يكون أسير لحرية شعبه، هذا القائد هو قائد مفدى. ونحن يعني كمؤتمر ستار نحن عم نمشي على فكره وفلسفته، ورح يكون عنوان طريقنا الحرية الجسدية للقائد عبد الله أوجلان.